أنا ما تنجحليش المعقودة، دايما المعقودة تتفتت لي في المقلة، دايما المعقودة تشرب لي الزيت. أنا كي نجي ندير المعقودة دايما نخمم اسكو تنجح لي وما تنجحليش. كل هذه التساؤلات سوف تجيبكم عنها مفاتيح منزلية بكل أسرار نجاح المعقودة أو العجيجات أو كرات البطاطا. هذه التساؤلات دوك إن شاء الله بإذن الله نجاوبوا عليها في هذا الفيديو. تبعوا معنا للأخير وإن شاء الله تعرفوا كل أسرار نجاح المعقودة وكذلك الأسباب اللي تخلي المعقودة نتاعنا ما تنجحليش. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندي بطاطا نرفدو كمية. أنا درت هنا البطاطا فورتها، تسمعوا فيا فورتها. من السر من أسرار نجاح المعقودة هي نفوروا البطاطا، ولا إذا إذا درنا البطاطا في الماء خصنا نغلوها بالقشور نتاعها بالقشرة. البطاطا كي تجي تغليها غليها بالقشرة نتاعها، لخاطرش هذيك القشرة نتاعها تحميها من امتصاص المياه، وهذه كي تشرب لنا البطاطا الماء هذا مشكل من مشاكل اللي تخليها تتفتن في المقلاة وما تقبضش روحها. سمى هذه سر من أسرار، أول سر من أسرار نجاح المعقودة، يا إما نفوروها يا إما نسلقوها بالقشرة تاعها ونخلوها تقطر مليح مليح من الماء نتاعها. المهم كما كنت تشوفوا معايا أنا درت في الأول رطل البطاطا، درت الثوم، درت الملح، درت الكركم، درت الكمون، درت فلفل الاحمر الحلو، ودرت شويه معدنوت، ودرت شويه فرماج. والفرماج اختياري، تبغوا ديروه ولا ما ديروش، المهم الفرماج يعطيها هذيك البنه شابه. انا درت كان عندي هكا قطعه درتها، ونقبضوها ونكرازيوها، هي تكون عاد سخونه وحنا نكرازيو البطاطا كيما راكم تشوفوا معايا في الفيديو. تبعوا معايا للاخير وما تروحوش بعيد. المهم نبدو بالعقل نكرازيو فيها كيما راكم تشوفوا، ودرنا فيها المعدنوس كيما قلت، واللي ما عندهش معلش. المهم هذو الصوالح اللي نكهو بيهم البطاطا نتاعنا، البطاطا تكون عاد سخونه ومقطرينها مليح مليح من الماء، لخاطرش البطاطا كي تشرب لنا الماء بطبيعه الحال راه غادي ما تتفتت لنا في المقله. هنايا نزيدوا الحبه البيض نتاعنا، ما نديروش البيضه نيشان، نحلوها في طبسي ونديروا البيضه نتاعنا. انا هذه البطاطا دات لي حبه بيض كبيره، نعاودوا نولوا نكرازيوها كيما هكا، وهي كي تكون سخونه دوك تجينا البيضه تجينا نتاعنا البطاطا تاعنا تجينا شويه جاريه كما راكم تشوفوا معايا في الفيديو. شوفوا ونكرازيوها مليح. المهم باش ما نخلوش هذاك الفتات تاع البطاطا، ولا نكرازيوها مليح مليح، نصبروا ونبدو نكرازيو فيها. هنايا ها هي البطاطا تاعي راني كرازيتها مليح. هنا نخليها تبرد ونخليها سر من اسرار نجاح هذه البطاطا تاعي او العجيجات او كرات البطاطا. نديروها في الثلاجه، نخلوها تريح حتى تمتصلنا هذيك البطاطا، تمتصلنا البيض وتريح لنا مليح مليح حتى يولي القوام نتاعها كما راكم تشوفوا في الصوره. هنا دهنت يدي بشويه نتاع الزيت كما راكي تشوفي، وناخذ كرات كيما هكا ونكورهم بيديا ما نديروش الماء، ماشي تنفخي يدك في الماء تعاودي تخربي فيها الماء نهائيا، ما نخربوش فيه. هذا السر من اسرار كذلك نجاح البطاطا تاعي. نخربو كي نبغوا نكوروها، نخربو يدينا نديروها في شويه تاع زيت ونديروا كرات البطاطا. وهنايا نكونوا موجدين الخبز المرحي نرحيوه ونديروا هكا فيه طبسي ونحطوا ديك الكرات نتاعنا. هنا بدي نخدم الكميه مر اختها. وهنا كذلك نصيحة للبيض، باش هذه نصيحة تدبيرة من تدابير منزلية. هنا كذلك
كي البيض نتاعنا ما كي نجيبوا البلاطو نتاعنا ما نغسلوش بالماء. علاش؟ هنايا نديروا له شتو كاين اللي ياكل البيض يقول لك عنده حالات تسمم. البيض نتاعنا غير نمسحوه شويه بالخل كيما هكا ونحطوه في الفريجيدان خاطر فيه مسامات تمتص لنا الرطوبه. نمسحوه بالخل ونحطوه في الفريجيدان، كي نجيو نستعملوه نخرجوه من الفريجيدان نغسلوه ونستعملوه في الحين. هكا نحافظوا على البيض نتاعنا. هذه كتدبيره. المهم هنا نولوا للمعقوده نتاعنا. هنايا درت دوك الكرات ونرمدوهم مليح مليح في هذاك الخبز المرحي كما راكي تشوفي معايا، وهنايا كما راكي تشوفي ونسويها مليح في الاطراف، ما نخلي لها شقوق. المعقوده تاعنا كي نبقاو نكوروا فيها ما نخلوش شقوق وين يدخلنا الزيت فيهم، نسووها مليح مليح تجينا نبلعوا لها كما نقولوا نكوروها غايه الغايه كما راكي تشوفي معايا. هنا نبقى نخدم بالحبه وندير في الخبز المرحي ونكورها مليح مليح ونبسطها واحد شويه، والعلو وانتي تتحكمي فيه. وفي هذا الاثناء انا نخدم في المعقوده نتاعي، والزيت نتاعي راني دايرتها في المقله وراني منقصه هكا النار عليها وراهي تسخن معانا. المهم خاصنا دوك حتى نولوا ان شاء الله كي نجو نقليوها. ونقول لكم السر الثالث نتاع المعقوده كما راكم تشوفوا معايا هكا، والعلو انت تتحكمي فيه. المهم نرمدها مليح مليح ونسوي لها كاع الدائره تاعها، ما نخلي لها شقوق، ما نخلي لها حتى شق في هذيك البطاطا باش تنجح لنا هذه البطاطا. راني سويت كاع الكميه نتاعي كما راكم تشوفوا. ها هي دي. هنايا نمشوا للزيت. الزيت ديريها تسخن على نار متوسطه حتى تولي لك تكون سخونه. هنايا نحطوا دوك تشوفوا معايا، هنايا نحطوا البطاطا نتاعي في المقله ونخلوها تنقلى في خاطرها. هنايا ها هي دي راني عاده نوري لكم في الكميه. هنايا نوري لكم باللي ما خلي الشقوق ما كايناش في البطاطا. ها شوفوا معايا ما كان لا شقوق، ما تخلولهاش هذيك. هنايا هاي ود الزيت شوفوا درت لها الزيت خليتها تسخن، ودرت البطاطا تاعنا ما نخربوش فيها، ما نخربوش في البطاطا تاعنا كي تكون تنقله. ماشي تبقاي تحركي فيها يمين يسار ولا ما تخربيش فيها، ست فيها كيما راكي تشوفوا في المقله وخليها تنقله. هنايا كي قلبتها هنايا هذه المرحله العاود درت قلعتها ودرت البطاطا الاخرى هاي تنقله معانا. هنا ما نخربوش فيها، نخلوها تنقله وفي على نار متوسطه، وديجا الزيت راها سخونه معانا. وكي تحمر لي مليح مليح نقلبوها، كي تحمر مليح مليح نقلبوا البطاطا نتاعنا ونبدو نحركو ثم فيها. شوفوا هنايا راني قلعت البطاطا تاعي ما شاء الله ما شاء الله. هذه كل أسرار اللي نعرفها المعقودة وتجيني ناجحة 100%، وتجي روعة، والذوق تاعها ما نحكي لكمش. كاع راكم تعرفوا الذوق نتاع المعقودة ولا العجيجات ولا كرات البطاطا. المهم اليوم مفاتيح منزلية قدمت لكم كل أسرار نجاح المعقودة وكل المشاكل اللي تواجهنا في كي نجو نديروا المعقودة. إن شاء الله يكون هذا الفيديو فاتكم ولو بمعلومات قليلة، وإن شاء الله تشاركوا هذا الفيديو مع أصحابكم وحبابكم. ما تنسوش أبونيوا معايا في قناتي مفاتيح منزل. إن شاء الله ما تبخلوش عليا باللايك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.